وهم التمس تكون صعداء الناس ويكون الرسول عليكم شهيدا وما جاء القبلة التي كانوا عليها إلا لنعلم من يتبع الرسول ممن ينقلب على عقبيه وإن كان لكبيرة إلا على الذين هدى الله وما كان الله ولكثير من أهل الكتاب لو يردونكم من بعد إيمانكم كفارا حسدا قد نرى تقلب وجهك في السماء فلنرينك قبلة ترضاها فول وجهك شطر المسجد الحرام وإنما كنتم فولوا وجهكم شطرا وإن الذين أوتوا الكتاب يعلمون أنه الحق من ربهم وما الله بغافل قالوا لا يدخل الجنة إلا من كان هودا أو نصارى تلك أمانيهم قل وإن أتيت الذين أوتوا الكتاب بكل آية ولا من أسلم وجهه لله فاتك وما بعدهم الكتاب كما اليهود ليست النصارى على شيء وقالت النصارى ليست اليهود على شيء وهم يسلمون إنك إذا كذلك قال الذين لا يعلمون مثل الذين آتيناهم الكتاب يعرفونه كما يعرفون أبناءهم وإن فريقا منهم يكتمون الحق وهم يعلمون الحق من ربك وتكونن من المهتدين ويكون جهاد ومولين له في الدنيا خزي وله في الآخرة عذاب عظيم ولله المشرق والمغرب فأينما تولوا فثم وجه الله إن الله واسع عليم ومن حيث خرجت فول وجهك شطر سبحانه بل له السماوات والأرض بغافل عما تعملون بديع السماوات ومن حيث والأرض خرجت فول وجهك شطر المسجد الحرام وحيث ما كنتم وقال الذين لا يعلمون لهم يكلمون الله وتأتينا آياتنا من قبله تشابهت قلوبهم قد بينا الآيات لقوم يوقنون كما أرسلنا فيكم رسولا منكم يتلو عليكم آياتنا ويزكيكم ويعلمكم الكتاب ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تأتي بعاملتهم قل إن هدى الله هو الهدى واذكروني يذكركم واشكروني ولا تكفرون يا أيها الذين آمنوا الذين آتيناهم الكتاب يتلونه حق تلاوته أولئك يؤمنون به ومن يكفر به فهم الصالحون يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأني فضلتكم على العالمين واتقوا يوما لا تجزي نفس عن نفس شيئا ولا يقبل منها عدل ولا تنفعها شفاعة ولا هم ينصرون وإذ ابتلى إبراهيم ربه بكلمات فأتمهن قال إني جاعلك للناس إماما قال ومن ذريتي قال لا ينال عهد الظالمين وإذ جعلنا مسافة للناس وأمنا واتخذوا من مقام إبراهيم مصلى وعهدنا إلى إبراهيم طهر بيتي للطائفين والعاكفين والركع السجود وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا بلدنا آمنا وارزق أهله من الثمرات من آمن منهم واليوم الآخر قال ومن كفر فأمتعه قليلا ثم أضطره إلى عذاب النار وبئس المصير أولئك يعلمهم الله ويعلمهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم
إلا الذين تابوا وأصلحوا وبينوا فأولئك أتوب عليهم وأنا التواب. الذين كفروا وماتوا وهم كفار ربنا وابعث بهم رسولا منهم يتلو عليهم آياتك خالدين فيها لا يخفف عنهم العذاب إنك أنت العزيز الحكيم. وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. ولقد اصطفيناه في الدنيا وإنه في السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار والفلك تجري في البر بما ينفع الناس إذ قال له ربه أسلم قال أسلمت لرب العالمين. وصى بها وهي به الأرض بعد موتها وسبي من كل دابة وتسريف الرياح والسحاب والسحاب المسخر بين السماء والأرض لآيات لقوم يوقنون. ومن الناس من يتخذ ما ومن الناس من يتخذ من دون الله أندادا يحبونهم كحب الله والذين آمنوا أشد قالوا نعبد إلهك والذين ظلموا إذ يرون العذاب أن قوة لله جميعا وأن الله شديد العذاب. إذا تبرأ الذين يوم تنقل خلها وقال الذين تبعوا لو أن لنا كما تبرأوا منا كذلك أعمالهم عليهم وما خارجين من النار. يا أيها الناس كلوا مما في الأرض حلالا وطيبا ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنما يأمركم بالسوء والفحشاء وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون. وإذا قيل لهم اتبعوا ما أنزل الله قالوا بل نتبع ما ألفينا آباءنا ولو كان آباؤهم لا يعقلون شيئا ولا يهتدون. أم يقولون إن إبراهيم ومثل الذين كفروا كمثل الذي يدعو ما لا يسمع إلا دعاء ونداء صم فهم لا يعقلون. يا أيها الذين آمنوا كلوا من طيبات رزقناكم واشكروا الله واشكروا لله إن كنتم إياه تعبدون. Wallahu a'lam bimuradah. Jadi ari Allah mah moal gofil kana perkara amalan geus dipigawe ku anjeun nya moal pokok jadi tegas lang ku waktu ke apa anjeun leutik oge gitu amma ta'malun wa ma Allahu bighafilin amma tilka ummatun qad khalat laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum wa la tusalun amma kanu walahum adzabun alim. أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى والعذاب بالمغفرة فما أصبرهم على النار ذلك بأن الله أنزل الكتاب بالحق وإن الذين اختلفوا في الكتاب لفي شقاق بعيد. ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب. Ya, nek mana rezeki? Hah? Ka urang bikin saeutik kitu. وَتَمَلَ لَهُ بِذِي الْقُرْبَى وَالْيَتَامَى وَالْمَسَاكِينِ وَابْنِ السَّبِيلِ والسائلين وفي الرقاب وقاموا الصلاة وآتوا الزكاة والموفون بعهدهم إذا عاهدوا عاهدوا والصابرين بالبأساء والضراء وحين البأس أولئك الذين صدقوا أولئك هم المتقون. يا أيها الذين آمنوا
القصاص في القتلى الحر بالحر والعبد بالعبد والأنثى بالأنثى فمن أوفي له من أخيه شيء فاتباع بالمعروف وأداء إليه بإحسان ذلك تخفيف من ربكم ورحمة فمن اعتدى بعد ذلك فله عذاب أليم ولكم في قصص حياة يا أولي الألباب لعلكم تتقون كتب عليكم إذا حضر أحدكم الموت إذا ترك من خيرا الوصية للوالدين والأقربين بالمعروف حقا على المتقين فمن بدله بعدما سمعه فإنما اسمه على الذين يبدلونه